كل قصة لها وجهين، وجه كلنا نعرفه ووجه مظلم متخبي بالظلال. معكم محمد من قناة تلفزيون قصة أو تي في ستوري، واليوم بنغوص في أعماق موضوع لعبة Resident Evil 9 ريكويم وآخر أخبارها الصادمة. إذا كنت مستعد تواجه الجانب الثاني من الحقيقة فأنت في المكان الصح. الحين أنا راح أشارك معكم نظرية مرة مظلمة وراح تصدمكم كلكم، والنظرية هذه عليها أدلة مرة قوية. النظرية تقول إن ليون كينيدي هو والد جريس أشكروفت، والحين نروح للأدلة على طول. سووا زوم مجهري وركزوا معي في وجه جريس في بوستر الجزء التاسع. أنا ما أتكلم عن شبه عابر، أنا أتكلم عن نفس الملامح الجينية لليون كينيدي. شوفوا تفاصيل العين، هذه السحبة الحادة، هذه النظرة اللي يملأها الحزن والصرامة، هي بصمة ليون الجانبية الجينية الصافي. مستحيل أي شخص يشوف عيون جريس وما يشوف فيها عيون ليون اللي تعودنا عليها في Resident Evil 4 وألعاب السلسلة وأفلام السلسلة. ونجي الحين للشعر، دققوا في القذلة وكيف تنسدل على جبهتها. هذه هي قذلة ليون الشهيرة اللي ميزته من عام 1998. حتى زوايا خصلات الشعر وانسيابيتها كأنك تشوف ليون كينيدي. فهل هذه صدفة؟ شركة كابكوم وضعت توقيع ليون على وجه جريس عشان تقول لنا مجهريا هذه هي الوريثة الشرعية، ابنة ليون كينيدي الحقيقية. نروح للفصل الثاني من الفيديو ومن النظرية. جحيم عام 1998، تدمير المعبر. وعشان نفهم كيف انتقلت هذه الجينات نرجع لعام 1998. ليون في لحظات الانهيار في راكون سيتي قام بعمل بطولي. ليون دمر المعبر اللي كان مسدود بالزومبي. إليسا أشكروفت كانت محاصرة هناك، وتدمير ليون لهذا المعبر هو اللي فتح لها ثغرة هروب ذهبية. طبعا ليون ما التقى بيها وقتها، لكنه كان السبب المباشر في نجاتها. إليسا هربت وهي تعرف ان فيه شرطي شجاع انقذ حياتها من بعيد. ومن رحم هذا الدمار ولدت جريس الوريثة التي تحمل جينات المنقذ. والحين بيجوني ناس بيقولون يا محمد انت ترمي نظريات بدون أدلة. اولا اللي خلاني القي عليكم النظرية هذه إن في أدلة قدام كثيرة، فلا تتسرعون بالحكم. أنتم بنفسكم راح تشوفون هذه الأدلة وراح تقتنعون بنسبة 100%. قبل أن نرجع للفيديو لا تنسون إن مخرج فيلم Resident Evil 9 ريكويم أكد يعني مخرج صريح ورسمي من كابكوم أكد إن ليون يخفي سر مرة كبير، فهذا ما يمر مرور الكرام، فأكيد في شيء يخفي ليون مرعب ومظلم. والحين نروح للفصل الثالث من الفيديو من النظرية، خديعة هانيجان قناع الثعلب. وهنا نفتح ملف خديعة هانيجان. ركزوا مجهريا في كل مكالمات ليون مع هانيجان. ليش كان يطلب ليون مواعدات مع هانيجان؟ ليش كان يمثل دور الشخص اللعوب؟ الحقيقة هي خبث ليون. ليون كان يعرف أن مكالماته مراقبة من المنظمات ومن الاف بي اي، فكان يستخدم هانيجان كستار داخلي ليقنع الاستخبارات انه عادي وما عنده اي ارتباطات. كان يضحي بسمعته عشان يحمي جريس وامها إليسا. ليون في افلام الكرتون وفي الافلام اللي صدرت لنسخة الريميك Resident Evil 4 يظهر حزين ومهموم أول ما تقفل الكاميرا، لأنه يتألم من تمثيل هذا الدور. والحين نروح للفصل الرابع من هذا الفيديو، لغز أسبانيا وملف بوب المحذوف. ننتقل لعام 2004 إسبانيا. ليون هناك لقى ملف بوب المحذوف زميل إليسا اللي مات في عام 1998. ليش الملف كان موجود في أسبانيا؟ لأن المنظمة كانت تلاحق إليسا وجريس. ليون لما شاف الملف عرف أن الخطر قرب من بنت
ومن هذيك اللحظة بدأ يدربها سرا تكنيكه الخاص في مسك الكشاف والمسدس اللي نشوفه اليوم في البوستر. جريس لم تتعلم القتال من فراغ، بل تعلمته من الثعلب نفسه ليون. الفصل الخامس من هذه النظرية، فلسفة المجهول في التريلرات. الكل يسأل ليش التريلرات الثلاثة الأولى ما أظهرت اسم والد جريس؟ ليش الاسم بالذات مجهول؟ هذه قمة التشويق. كابكوم غيبت الاسم عمد كان تجعل المتابعين يبحثون في الملامح لا في الأوراق. الاسم مجهول في الأوراق الرسمية لأن ليون قام بتطهير رقمي لكل سجلات ابنته. هذا الصمت هو دليل على أن هوية الأب هي القنبلة الموقوتة. الفصل السادس، التريلر الرابع، ظهور الأسطورة. توقعي الشخصي المجهري أن التريلر الرابع راح يكون هو الفصل النهائي. في هذا التريلر راح يظهر والد جريس وجها لوجه مع اسمه الرسمي. راح نشوف ليون كينيدي بجسده المنهك وهو يعلنها للعالم: أنا الأب. ظهور ليون في التريلر الرابع راح يربط جيل عام 1998 بمستقبل السلسلة، وراح يفسر لنا كل الحزن اللي شفناه في عيون جريس. الفصل السابع، الصدمة، ليون المصاب بالفايروس. ونكون قريبين من ختم موضوع النظرية بالصدمة التي أكدتها شركة كابكوم. ليون كينيدي مصاب بالفايروس، وهذا ما أكده مخرج فيلم Resident Evil 9. دققوا مجهريا في لقطة اليد الملطخة بالعروق السوداء. إنه ليون البطل الذي لم يهزم منذ عام 1998. بدأ جسده ينهار. ليون يصارع وقته الأخير ليدرب جريس ويضمن أنها قادرة على مواجهة المنظمات. لكن هل سيموت؟ الاحتمال الأكبر أن جينات جريس هي المفتاح لعلاج ليون، والدليل ظهر وراح نشوفه بنهاية الفيديو. كابكوم لن تتخلى عن بطلها ليون الذي شهرها عالميا. نعم، ليون تسبب بشهرة عالمية لشركة كابكوم من الجزء الرابع ومن الريميك اللي نزل للجزء الرابع. والحين نجي للبنت اللي ظهرت بنص التريلر اللي تقول مرحبا ويلكم لجريس. ركزوا في ثيابها وملامح عينها، فيها شبه شوي من الممثلة اليابانية إيلا فريا اللي أدت دور آشلي في ريميك Resident Evil 4. واللي خلاني أشك وأبحث بالموضوع هو ظهور ليون مباشرة بعد مشهد هذه البنت، وفعلا طلع شكي أبشركم يا جماعة بمحله. طبعا بحثت على حساب الممثلة اليابانية إيلا فريا من باب أني يعني أشوف منشوراتها، وانصدمت مرة. لقيتها حاطة منشور لها بعام 2025 وهي تلبس فلينة بيضة وفلينة رصاصية، وملابسها حرفيا نفس ملابس البنت أم الملف. معليش يعني نمشيها نسميها أم ملف، مشوها لي هذه المرة معليش. وطلعت بالمنشور بنفس الثياب، وفوق كذا أبشركم ماسكة ملف بيدها. يا جماعة معقولة هذه صدفة؟ لا أبدا. شوفوا، أنا ما أجزم إنها هي نفسها لأن ما في أي تأكيد رسمي من الممثلة إيلا فريا أو كابكوم، ولكنها مجرد نقطة غامضة والله أعلم ليش إيلا فريا كذا. والحين نروح لنقطة البوستر اللي عليه جريس وليون. أول شيء بحلل، لو تلاحظون كيف ليون ورا جريس تحت أجواء ممطرة، ووجهه واضح أنه مصاب بفايروس فعلا، وهذا أقوى دليل يثبت أن ليون فعلا هو الحارس اللي ظهر ببداية التريلر الثالث مع جريس. أول شيء ظهوره ورا ظهرها بالبوستر يعني أنه يراقبها من زمان،
والحين نروح لنقطة الكلمة اللي أرعبت الكل، اللي مكتوبة على البوستر اللي فيه ليون وجريس، وهي ريكويم، قداس الموتى. أول شيء، إيش معنى ريكويم أو قداس الموتى؟ طبعا معناها الجنازة، وفي شخص راح يموت باللعبة، وأتوقع ويمكن تموت إيدا أو كلير، احتمال 40%. والحين نروح للجزء ما قبل الأخير. ليش آشلي في ريميك Resident Evil 4 تشبه جريس؟ شبه الشعر وملامح العين شوي. تعديلات الريميك مو صدفة أبدا، حتى مؤدية صوت آشلي صوتها يشبه مؤدية صوت جريس، وهذا مو صدفة أبدا. تجربة ليون في القرية في Resident Evil 4 كانت تنمي قدراته وتطورها، وتخليه يعرف كيف يحمي بنته، خليه يفهم طبيعة هذه المنظمات وخبثهم. Resident Evil 4 النسخة الريميك نزلت بسنة 2023، يعني ما بينها وبين Resident Evil 9 3 إلى 4 سنوات. 4 هو جزء ظهور ليون، وكابكوم ما عندها شيء اسمه صدفة. والحين نروح لمعاني الرقم 4 عشان تنصدمون أكثر. الرقم 4 إنه رقم الأرض والواقعية، وذلك لارتباطه باتجاهات وجوانب تراب، ماء، هواء، نار. والحين نيجي للرمزية. يرمز في علم النفس التحليلي إلى الكمال والاستقرار، فالمربع الذي له 4 أضلاع هو أكثر الأشكال توازنا وثباتا. وكيف يرتبط الرقم 4 برقم 9؟ والحين نيجي لمعنى رقم 9. يعتبر الرقم 9 رقم النضج والذروة، لكونه آخر الأرقام الفردية في النظام العشري قبل العودة للصفر في رقم 10. الاكتمال يرمز إلى نهاية مرحلة وبداية أخرى، مثل شهور الحمل 9. الشمولية في بعض الثقافات يمثل الرقم 9 الإنجاز العظيم، لأنه أعلى رقم مفرد في الرياضيات. يسمى الرقم السحري، لأن أي رقم تضربه في 9 يكون مجموع خانات الناتج دائما 5 زائد 5 يساوي 45، و45 يساوي 9، و4 زائد 5 يساوي 9. والآن عندما يجتمع الرقمين غالبا ما يعبران عن دورة كاملة من التأسيس إلى الإنجاز، من التخطيط إلى التنفيذ. الرقم 4 يمثل وضع الأساس المتين وهو البناء، والرقم 9 يمثل الوصول للهدف النهائي، توازن بين المادة والروح. في بعض الفلسفات يمثل الرقم 4 الجانب المادي الملموس، بينما يمثل الرقم 9 الجانب الفكري أو الروحي الواسع. وبعض الثقافات مثل اليابان يخافون من رقم 4 لأنه يشبه حرف شي ويعني الموت. رقم 9 ونطق رقم 9 كو باليابانية يشبه كلمة ألم أو عذاب، لذا يتجنبون استخدامها اليابانيين في المستشفيات أو المصاعد أحيانا. أنا أشوف أنه تلميح عن بناء ليون، و9 وصول لمرحلة النهاية والنجاح في التدرب واكتساب مهارات عسكرية جديدة يقدر يستخدمها في الجزء 9 من Resident Evil 9 ريكويم. وهذا أكدته كابكوم بالتريلر الثالث. ظهر ليون وهو يضرب وحوش الزومبي برجله ويد وسلاحه، ونمط القتال نفس نمط ليون المعروف في Resident Evil 4 في القرية، ولا بعد يمسك منشار، وهذا يذكر المميزين Resident Evil 4 أبو المنشار اللي كان يهرب منه لقاتله. كل هذا يثبت نظرية إن ليون راح مو بس عشان ينقذ ابنة رئيس الولايات المتحدة، بل عشان يكتسب خبرة أكثر ويتعمق بالمنظمات اللي مثل امبرلا، عشان يتأكد إن بنته جريس بأمان، وإنه يحتفظ على سرها هي وإليسا أشكروفت.
عشان هم عائلته السرية اللي ما يقدر يكشف حتى لأي أحد عنها. صراحة أتفق أكثر شيء مع نظرية أن ليون كندي هو والد جريس اللي توني قايل لكم إياها، بسبب أنه ظهر بعد 30 سنة من أحداث راكون سيتي من عام 1998، وعمره حاليا كبير ومناسب أنه يكون أب الحنون واللي يخاف على بنته جريس. وخصوصا واللي يقوي نظرية أن ليون أبو جريس وزوجته إليسا أشكروفت هو عدم ظهور الأب بالتريلر الثاني مع جريس وأمها إليسا. هل ما لاحظتم هذا الشيء؟ ما عرفنا حتى اسم زوج إليسا، لكن بالجزء القديم ظهر اسمه، ولكن كابكوم ما أظهرت وجهه أبدا بالتريلر الثاني ولا الأول لريزيدنت ايفل 9 ريكويم. يمكن لو كانت كابكوم تفكر تظهر والد جريس وتظهر وجهه يمكن يكون في تريلر رابع رسميا، واللي يخوف التريلر الرابع برقم جزء ريزيدنت ايفل 4، وهذا يكون إثبات من كابكوم قبل ما تفجر قنبلة أبو جريس. وفي حال ما في تريلر والشركة اكتفت ب3 تريلرات، فهذا يثبت ويأكد أن والد جريس ظهر فعلا بأحد التريلرات. هذا الكلام قديم، والآن كابكوم أكدت رسميا أن في تريلر رابع جديد، فهذا الكلام كان قبل شهر. سبحان الله تأخر الفيديو طلع فيه كل تأخيرة خيرة. عشان كذا ما تحتاج شركة كابكوم تظهره منطقيا. ليش؟ لأنه ظهر فعلا ولكن بدون ما تعلمنا كابكوم، وهذا يدل أنه فعلا ليون كندي هو والد جريس وزوج إليسا أشكرو، لأنه جالس يقتل الزومبي بشكل متعطل وكأنه يدافع عن بنت، وهذا منطقيا صح لأنها بنته وتشبهه كثير نفس ما ذكرت لكم سابقا، وخصوص شعر جريس يغطي جزء من وجهها وعيون، وهذه نفس قصة شعر ليون. تشابه بين الشخصيات بكابكوم انسوا انه يكون صدفة. الحين نروح لنقطة مؤدية صوت جريس بريزيدنت ايفل 9 واللي راح تصدمكم. مؤدية صوت جريس من ريزيدنت ايفل 9 ريكويم هي جيني تيرادو اللي أدت صوت روز وينترز الثامن من ريزيدنت ايفل. لو نجي لروز وينترز نلاقي فيها شبه من جريس من الشعر فقط. اختيارات كابكوم أبدا مو صدفة. مؤدية صوت آشلي الممثلة الكندية جيني فيث بوشنر صوتها يشبه صوت مؤدية صوت جريس، وهذا يأكد أن كابكوم كانت من جزء الريميك تلمح أن ليون كندي عنده بنت وهي بنته فعلا. وحتى من حركات ليون وأنه رفض آشلي وأنه يرتبط بيها مو صدفة أبدا. لما رفضها بالريميك الجزء الرابع لما كانت تبغى يعني تزوجها وزي كذا، أبدا مو صدفة، بل كان تأكيد أنه مرتبط بامرأة ثانية وعنده طفلة. حتى في نظرية تفسر ليش اختاروا جيني تيرادو تكون مؤدية صوت جريس. نظرية تقول هناك رابط جيني أو تجربة بيولوجية تربط عائلة أشكروفت بسلالة وينتر أو طفيلي الميجامين، مما يبرر تشابه جريس وروز وينت بالشعر وبعض الحركات. بس أعتقد أنا شخصيا السبب أن جريس تشبه روز وينترز هو تشابه قصتهم، وأن قصة روز وينترز وتبي تنتقم لأمها، ونفس الشيء مع جريس تبي تبحث عن أمها وتنتقم لها. عشان كذا اختاروا جيني تيرادو تكون مؤدية صوت جريس. والحين نيجي لأهم نقطة ظهرت بالتريلر الثالث. الشخص اللي قتل الحراس اللي حاطينهم FBI ومخفي وجهه، عندي نظرية مرعبة عنه، وهي انه يرتبط بشكل ما بالمنظمات قدرت تخترق FBI وتعرف مكان إليسا. في المشهد الذي يظهر فيه داخل منزل أشكروفت يتبين انه هو من قام بتصفية الحراس قلنا عنهم قبل شوي، حطهم كريس
ريدفيلد لحماية إليسا وجريس. تبقى نظرية محتملة بنسبة 60%. في شيء غريب، ليون كان في حواره مع شيري بيركن متهور. ركزوا على هذه النقطة، متهور. وشيري بيركن تقول له لا تفعل شيء متهور. تهور ليون وكيف كان يقاتل الوحوش بهذا الشكل منشار بيده، مو مجرد مساعدة عادية، أكيد جريس بنته. ولذلك شفنا كيف تهور بالتريلر الثالث، لأن جريس وإليسا هم من عائلته. حتى التشابه الكبير بين ليون وإليسا بالتريلر الثاني والثالث مرعب. نفس الأنف وطوله، نفس نظرات العين الحادة، ونفس الشعر اللي يغطي العين اللي اشتهر به ليون من ريزيدنت 4. أشكروفت مع جريس بنتها كانت